أحييكم وأقدم لكم قصيدتي وهي بعنوان أنا مصر. هو التاريخ يطمع في مغازلتي يسائلني، أكل العرب أوطاني؟ أرد بأنني وطن لكل العرب. أنا ريحانة التاريخ وفي القرآن عنواني، تعالوا بين أحضاني ولا تنسوا بأن النيل شرياني. أنا لحن بأغنية وبحر الشعر ديواني، سلوا الإيقاع والمغنى، سلوا الكلمات والمعنى، سلوا الأحرام كم شهدت أعاصيرا من الطغيان. سلوا مينا عن التوحيد كم نادى به الوجدان، فقال النيل للدلتا خذي كأسي وصبي فوق زيتوني، خذي فأسي يقبل سنه طيني، خذي رأسي وأحشائي وكل دماء تكويني. أحدثكم ومن ذاتي ومن ميدان ثوراتي، رسول الله أوصاني بأولادي وقال بأنني خيرا يغوص بقلب أجنادي. فلا الهكسوس قد سرقوا حضاراتي ولا الصهيون قد أخذوا مناراتي. أحدثكم ومن ذاتي ومن ميدان ثوراتي، إذا كنا بشط النيل مختلفين حول صياغة الجملة، ويضرب بعضنا بعضا بحجة أنها ثورة، إذا صرنا نعطل موكب التأبين لأولاد من العذراء قد ولدوا ونزعم أننا حكماء، إذا صرنا نرش النار من أعلى مآذننا التي ملأت قلوب الخلق إيمانا ونزعم أننا خلفاء، فلا الخلفاء قد عادوا ولا الزهاد قد ظهروا، وهل ناجيتم المولى بأن يأتي لنا عمر؟ وهل أنتم جنود الحق والباقون قد كفروا؟ أحدثكم ومن ذاتي ومن ميدان ثوراتي، أغيث قلبي المجروح وغوص داخل نفسي، تروني في مرايا الروح ففي الإصباح إشراق يغازل دفئه شمسي، ولي قمر بقلب البحر مختال يغازل نوره حسي، ولي جند رجال الله قد صدقوا وصانوا العهد في غدهم وفي الأمس. فمن بدر لأكتوبر هو الميدان، وفي التحرير أغنية بكل لسان، أنا مصرية أنا مصرية أحكي فتسمع قصة الأوطان. دعوا التاريخ يحكي في مدارسكم على السبورة السوداء أمجادي، دعوا الطبشور يكتب قول أمجادي، دعوا الكراس مفتوحا يعلم كل أحفادي، دعوا قمحي دعوا نخلي وزيتوني، فقم يا نيل واستيقظ وجمع شمل أولادي. من الفلاح للقداح للمداح كي يسلم، من الأمراء للوزراء للشعراء سأعلم، من الجندي للشرطي للقبطي للمسلم، من الهمسات للسجدات للنفحات للذكر الذي أحكم. أناجيكم ومن ذاتي ومن ميدان ثوراتي، هنا نيلي يناديكم، هنا الميدان، هنا بوابة التاريخ تشهد أنني قدت العروبة للأمان، هنا في مجمع البحرين مخطوط من البردي يشهد أنني سجدت لي الأوطان، يشهد أنني سجدت لي الأوطان.